عسلامة، مرحبا بكم. نحب نحكي على حفل افتتاح الالعاب البارالمبيه اللي باش تكون نهار 28 اوت 2024. طبعا نحكي الالعاب البارالمبيه باريس هذه الصائفه. الفضاء باش يكون زاد مفتوح كما الالعاب الاولمبيه، ولكن في غير الفضاء نهر السين كما قلنا في الالعاب الاولمبيه. في الالعاب البارالمبيه لا، باش يكون على الارض، على اليابسه. من الفضاء باش يكون ما بين شانزليزيه والساحه الكونكورد. 4400 رياضي يشاركوا في طابور العرض، 184 بعثه رياضية في الالعاب البارالمبيه باش يكونوا موجودين في العرض هذايا. الطابور ينطلق من ساحة كليمانسو ويوصل عن طريق le Grand Palais لساحه الكونكورد. حوالي 65 ألف متفرج باش يكون موجود في الفضاء هذايا، منهم 30 ألف باش يكون حضورهم مجاني بدون تذاكر.